حدثت هذه القصة في عام 1994. كانت هناك طائرة تقل نحو 40 راكبا، و4 من طاقم الطائرة تم سقوطها وتحطمها في جبال الأطلس بالقرب من مدينة أغادير في المغرب، وتمت وفاة جميع من كانوا على متنها. وعند التحقق من أسباب الحادث والاستماع إلى تسجيلات الصندوق الأسود الخاص بالطائرة، كانت هناك المفاجأة. ترجع القصة إلى عام 1992، أي قبل سقوط الطائرة بعامين. كان هناك شاب مغربي يسمى يونس، وكان ذو أخلاق حسنة ويمتاز بالالتزام في دراسته للطيران. وعند تخرجه تم تعيينه في شركة طيران كقائد للطائرة، وكانت رحلاته تختص في الطيران الداخلي المغربي. وأثناء عمله تعرف على فتاة أجنبية تعمل معه كمساعد للطيار على نفس الرحلات التي يقوم بالطيران فيها. فبدأ هذا الشاب بالحديث مع تلك الفتاة وكان معجبا بها، وبعد فترة من الزمن اعترف لها عن حبه لها وقال لها إني أريد أن أتزوجك. كانت هذه الفتاة الأجنبية معجبة به أيضا، لكنها ليست لديها رغبة في الزواج الآن. استمرت علاقة الحب بينهم أكثر من 2 سنين، وبعد هذه المدة طلب هذا الشاب من هذه الفتاة أن يتم الزواج، فكان يغير عليها بشكل كبير. فإذا نظر إليها شخص فقط فلا يقبل ذلك، وإذا قامت هذه الفتاة برحلة مع كابتن آخر كمساعد له على طائرة أخرى فلا يقبل ذلك أيضا، ويفتعل الكثير من المشاكل لتعمل معه هو فقط. فكان مهووسا بها لدرجة كبيرة. هنا شعرت هذه الفتاة بالضيق من هذا الشاب الذي يضيق عليها في حياتها الشخصية وفي عملها أيضا. هنا قررت هذه الفتاة الابتعاد عنه. وفي يوم تحطم الطائرة كان هذا الشاب وهذه الفتاة هم المسؤولون عن رحلة الطيران هذه، وكانت الرحلة متوجهة من أغادير إلى الدار البيضاء. كان يوجد لديهم بعض الخلافات مع بعضهم البعض قبل هذه الرحلة، وكانت قد قالت هذه الفتاة لهذا الشاب يجب أن نترك بعض، وأنا لا أريد الزواج منك فأنت شخص غير طبيعي. هنا لم يرد عليها هذا الشاب وقال لها هيا لنصعد للقيام بالرحلة بالطائرة ثم نتحدث فيما بعد. وبالفعل صعدوا إلى الطائرة وقاموا بتجهيز كل شيء للإقلاع، وأقلعوا بالطائرة. وأثناء سير الطائرة في مسارها قال لها هذا الشاب أنا أحبك، لماذا أنت تفعلين معي هكذا؟ لماذا لا تبادلينني نفس الشعور؟ تقول له الفتاة نتكلم فيما بعد وليس الآن أثناء عملنا. وبعد لحظات من الصمت وفجأة ينظر إليها هذا الشاب، فسألته الفتاة ماذا بك؟ فقال لها أريد أن أقول لك شيء أخير. قالت له ماذا تريد؟ قال لا سوف أموت وسوف تموتي معي. هنا قالت له ماذا تقول؟ فقام على الفور هذا الشاب بإغلاق التيار الآلي الخاص بالطائرة ومسك مقود الطائرة بيديه. هنا قالت له ماذا تفعل؟ فقام هذا الشاب بجعل الطائرة تنزل من السماء فجأة، فطاحت مباشرة على جبال الأطلس، فانفجرت الطائرة ومات جميع من كانوا على متنها. وليس لأي راكب من ركاب الطائرة ذنب في فعل هذا الطيار الطائش، ولذلك يجب على شركات الطيران فحص الطيارين دائما نفسيا وبدنيا. فحياة الركاب أمانة في رقبة الطيار، ويجب الحفاظ عليها من قبل الطيار. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.